ابني يا ميس ايمان 3 سنوات، ابدا معاه ازاي واسسه صح ازاي؟ اقول لك على حاجه. اولا لازم تفهمي كل مرحله المفروض ابقى ماشي فيها ازاي. 3 سنوات ده يا جماعه احنا بنبدا نقول له اسمع بس، حتى لو وديناه الحضانه اسمع بس. هنروح الحضانه، هننزل درس انت بتسمع. طيب 3 سنوات، 3 ونص انت يا دوبك بنعلمك مسكه القلم، وهتلاقيني منزله فيديو لمسكه القلم. بنعلمك مسكه القلم. طيب في بقى كذا ماسكه الطريقه لمسكه القلم، وهنزلها لكم برضو، اكتبي بس تم او ماسكه قلم وهنزل لكم الفيديو بتاعها. انا هنا بقى 3 سنين دي ابني بيسمع مني في البيت، اديله درس؟ لا والله ما هيستفاد. اديله اونلاين؟ والله ما هيستفاد. 3 ونص دي بنبدا بقى نقول له امسك القلم وامشي على النقاط، او وصل الورده بالورده والسياره بالسياره والبطه بالبطه. وصل. ضع دائره على البطه، ضع دائره مش عارفه على ايه، شخبط في قلب مربع محدود، شخبط في الصفحه دي براحتك. فاهماني؟ فانت بتفتحي له المجالات لانك تنمي مهاراته فقط. ده 3 ونص. طب مس ايمان دخلنا 3 و8 اشهر، بنخش الحضانه بقى، نبدا ناخد حاجه اسمها شكلات اساسيه. وكلمه شكلات دي انا بقولها يعني انا عاملاها وبقولها عشان خاطر الامهات تبقى فاهماني انا بقول ايه. شكلات بمعنى ان انا هدي لابني حرف الالف، وطبعا ما فيش حضانات بتعمل كده اصلا، يعني ما بيعملش كده الا مدرسات او حضانه بتبقى ما شاء الله يعني تقيله. هدي لابني حرف الالف. هتبدأي ما شاء الله ابنك مثلا سنه ما شاء الله قابل وماسك القلم وزي الفل. هبدأ اديله حرف الالف، اكتب يا مسئلين حرف الالف كده وعصا كده على طول، يلا اكتب يا حبيبي. لا، في مدرسه مش مدرسه، مامي بتقول لي والله مس اول ما ودتني للمدرسه قالت لي يلا حرف الالف واكتب، والله بتقول لي كده. قلت لها لا. بصي بقى هتعملي ايه. اول خطوه تعمليها هتقولي بص يا حبيبي احنا بننزل عصايه عصايه عصايه، وكذا مره يكرر مره واثنين وثلاثه، وده هتلاقوه في كتاب الايمان المستوى الاول. تمام؟ الكتاب ده 232 صفحه، في من كي جي 1 كله، الحروف كلها واللثويه والمفخمه والمرققه والمتشابهه. ابني هقول له الحب انزل بالعصايه، هيفضل ينزل بالعصايه كذا مره في كراسه 9 اسطر. طيب خلصنا خلاص وعرف يعني ايه عصايه، نقول له يلا نص دايره، ابدا بنص دايره كده واكتبها كذا مره. طيب انزل تحت بقول له يلا عصايه ونص دايره. حفظهم كويس تمام زي الفل، فهم يعني ايه عصايه ونص دايره. شرطه مايله، شرطه نايمه، شرطه مايله، شرطه نايمه، تنفع الاثنين، شرطه مايله او شرطه نايمه. بس ارجع بقول له تعالى بقى كده، ها عصايه نص دايره شرطه مايله، وما تلزقش الهمزه في الالف. فدي اسمها ايه يا بابا؟ اسمه حرف الالف. واللي فوق ده اسمه همزه، ودي اسمها عصايه الف. الف عليها همزه. ويبدا يكتب مره واثنين وثلاثه، ونعمل بقى تمارين كتيره جدا، ونعمل اختبار كتير جدا. انا عامله على بس حرف الالف 10 تمارين. تمام؟ وصل، اختر، ضع دائره، اكتب الرقم، اكتب الحرف، اقرا الحرف، وصل الحرف. تنميه مهارات، كل ده معانا في حرف الالف. همشي على هذا النمط لحد ما اخلص حروف الهجاء. كل ده ماشي من امتى؟ من 3 و8 اشهر او 4 سنوات لحد 5 سنوات. اجي عند 5 واقف. ده بالنسبه كده لكي جي 1، انا بتكلم مع كي جي 1. طب مس ايمان احنا وصلنا الف باء. بص احنا خدنا الالف وخدنا الباء والتاء والثاء حصه. الباء حصه، يدرك بقى الباء ناخد التاء حصه، الثاء حصه، وهكذا لحد وانت ماشيه. طب مس ايمان ابني ما قابلش، مش قابل في حصه، نديله حصه كمان. فانت حسب استيعاب طفلك هتمشي. ما تخليش حد يقول لك والله ده انا حرف الالف خد مع ابني حصه، هو ازاي ياخد مع ابني 3 حصص و4 حصص؟ لا، مالكش دعوه بحد. انت اساسي بالطريقه دي مع ابنك، ومالكش دعوه بحد. خلصنا حرف الالف والحمد لله زي الفل. طب نيجي بعد كده اقول له حبيبي احنا خدنا الف وخلاص خلصناه، نيجي عند الذال. هنا بقى عند حرف الذال، واقول له خلي بالك الذال دي من الحروف اللثويه. شوف انا برمي بس مش اكتر. الذال من الحروف اللثويه، واكتب حرف الذال ويكتبه كذا مره، واجي التمارين ضع دائره حول الحرف اللثوي. كده خلصنا الذال. هنيجي عند الساء نفس الحوار. الساء حرف لثوي، يبقى احنا كده جمعنا حرفين الساء والزاء. واجي عند الظاء نفس الحوار، على ما اطلع عند الظاء يكون خلصت درس الحروف اللثويه. بس اجي بعد ما خلصت اللثوي اخش على حروف القطع، ولو سمحت ما حدش يقول لي عضاضه وشكاكه والكلام ده كله. تمام؟ طيب خلصنا يا جماعه، خلاص الحمد لله. حروف القطع، الحروف المرققه، الحروف المتشابهه، الحروف المتشابهه في النطق وفي الكتابه. ده بص دي طاء ودي تاء، دي ظاء ودي ذال، دي سين ودي ثاء. الحاجات دي كلها تمارين كتيره جدا لازم ابنك يكون على درايه بيها. كل دي موجوده في كتاب الايمان لمس ايمان سلامه خشبه، بصراحه بنشتغل منه تحفه، الله يبارك لهم. خلاص. فانا هنا كده بقى خلاص
ابني جاب 5 4 كل ده كده سنه كامله، ده منهج سنه كامله 4 سنين بندي حروف، شغالين حروف. ولو عايزين اقول لكم برده منهج الحساب او الماس او الانجليزي، بس علقوا لي بحساب او ماس او انجليش وانا هنزل لكم منهج نفس الطريقه يعني. خلاص بس كده خلصنا الحمد لله العربي. وابني داخل 5 سنين بقى، ده كده ايه كي جي 2. كي جي 2 بقى ده ليه حوار تاني بقى، انا هنزل لكم في فيديو تاني ان شاء الله، عشان بس هنا في الفيديو ده انا عايزه الناس تفهم من 3 سنين بنعمل ايه. انزل حضانه، نزلي حضانه، محدش يفرق بين الحضانه والدرس، اختار حضانه ولا اختار درس، لا الاتنين مرتبطين ببعضهم. بتودي حضانه عشان يسمع، وبتودي درس عشان تثبتي اللي سمعه او تطبقي اللي سمعه، فهماني؟ هو كده يعني. محدش يقول لي اودي درس بس يا مس ايمان عشان انا خايفه، ماشي خايفه وكل حاجه يعني، ودي حضانه يوم ويوم، مش لازم تودي الاسبوع كله، فهماني؟ بس اهم حاجه تنزلي حضانه، استماعه واختلاطه بالناس ده لوحده يكفي. عايزه اقول لكم ان احنا كده خلصنا الفيديو. ده كان كي جي 1، ملخص كي جي 1 في العربي. لو عايزين بقى الحساب او الانجليش او الماس بس اكتبوا لي في التعليقات وانا معاكم. الكتب اللي شغالين بيها كتب الايمان لميس ايمان سلامه خشبه، موجوده في جميع مكتبات مصر. بصراحه الله يبارك لهم، كتب رائعه في منتهى الروعه، الشغل فيها زي الفل جدا. تمام. احنا لسه كمان في لسه كتب لسه طالعه اهي، اوردرات لكتب، اللهم بارك اللهم بارك. حاجه كده في منتهى الروعه بصراحه، ساعدتنا كتير، ظبطت معانا الدنيا قوي، خلت الاطفال حبوا الدنيا بقى، مش كارهين فكره التاسيس والحل والاسئله، لا ما شاء الله خلتهم اللهم بارك حاجه كده تاني خالص يعني. مستنياكم في كي جي 2 ان شاء الله. هنزل لكم بعد الفيديو ده مباشره كي جي 2. ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناه وفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. استودعكم الله، السلام عليكم.